كيركومو تعني الماء في الصحراء، وكيركومو ميساريب تشير إلى فنون الأداء حول المياه في الصحراء، وهو شكل خاص من أشكال ترفيه شعبي لقومية ويور ونشاط ثقافي شعبي قديم. تشتهر كيركومو ميساريب بتقليد عروض الحيوانية، ويجمع حد الفن بين الرقص والعزف والربي والترفيه والألعاب وغيرها من الأشكال الفنية الأخرى. ويتم عرض كيركومو كل يوم تقريبا في بلد كراتال بأكسو، حيث تتمتع ثقافة كيركومو ميساريب بتاريخ عميق وميراث مستمر. وقال لك ان تتعلم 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 ان